خلص وبحكيك. ها خليني اخلص اكل. ها؟ لك شو صار بعد ما البوس؟ هاي مراحل. اليوم يمكن احلى طقس بشوفه هالشهرين، ما بعرف ليه الطقس كثير حلو اليوم. خرج هيك بس اقعد على البحر وجيب معي شي بنت. Fuck، ما معي بنت. كس اخت الحياة. نطلع نشوف الاير مايد شو عم بيعمل ب stories. بضلك تقعد ب stories. مايد جوعان. كل ايدي. Fuck you. مايد بلش يتحرش بالاولاد، ام منير عطاه تحدي كرمال يربح فيها مصاري. اذا بتجيبها بعطيك 100,000. يلا يلا بعد مرة، بعد مرة، اذا بتجيبها، اذا بتجيبها يعطيك 100,000. هيدي لك مبروك. ليكو مايد عم بيرزرز هون. نشواتي نشواتي شولك بمايد. مثل ما قال منير، الشاعر منير ما في منه، كل شيء بيمشي على اجلتين مايد دنيتي. خلص خلصت صفوفي كلها وما بعرف مين مثلي، بفضل يقعد بالسيارة، ما بعرف بقعد بالسيارة بدور اللابتوب هون وبخلص كل شيء عندي assignments هون، ما بعرف خي. اخت الكافيهات بقعد بالسيارة أنا. شيلوا المزح والله view sunset حلو، يعني كنت قاعد هون بتأمل، يعني برجع بيت كان بدها بنت. لا بعد ما خلصت كبسنا أخونا مايد. شو بدنا نعمل؟ مايداتي الله يسامحك، شو هالصفة يا زلمة؟ روح روح تبعتك لهون؟ لكم جمعهم انا ورا هول زبوطة حلوين. بدي اوصلهم لهون؟ بدي اوصلهم لهون. كله حلو. حلو. مالك يا زنبلوط ابني كل شي عنده اجرين، بحب اذكرك انه انت كمان عندك اجرين، انت كمان. ارتاح ايه؟ شو؟ ارتحت؟ بس مرتاح. Hi منير. السلام عليكم. شو مجمع كلوتة football يا زلمة زبوطة. ما بعدك عم تفكر بالبنات؟ لا انا؟ اعوذ بالله. منير منير شو قلنا عن مايد؟ كل شيء مع اجرتين بنيكو. ايوه زنبلوط عندك انت كمان اجرتين، بدك اياني فوت فيك؟ Please يا خيي. وكثير جوعان. طلبنا two large pizzas. كنت بحب اكل بال pizza places، انا بضلهم فاضيين والاكل عندهم كيف. انت فاضي. السلام عليكم. شو حلو ال sunset وراك؟ انا الحلو. تاكلوا. Well guys. Bye. It's so hot. So hot. منك Asians انت. هي Asian. بس لا تحطي علي. هونيك تصيري popular على ال vlogs. هونيك تصيري popular؟ تصيري مثلك، مثل ناس ما طرح يصيروا يتصوروا معك. طب ليك ليه قلتي له هولي بأمانتي؟ لانه هو قال لي لازم تبهي لي اغراضي. بس قال لك؟ طب اذا انا قلت لك هلا بتخلي لي اغراضك مع كذابه. مين بده يلعب؟ شو بدنا نلعب؟ شو اسم اللعبة؟ كان كانت لا مضبوط. شو طلع؟ مسقط؟ لا مسقط. عم تحرقك؟ كثير. لا لا ما طلال هون. حسيت انعجبت فيك طلال. صح. Exactly. You find طلال cute؟ صح. Oh shit. طلال. انا كثير dyslexic. ما تصور يا خرا. شو cute، حسيتكم حتصاحبوا على شوي. عم تحط برات البيت. امك؟ حرام. بقول لك ملا مخدة. هلا كرش بعد نيجي البيتزا يعني كنا بقول عليه. Do you find that hot? Find what hot? The nicotine in his mouth? اكيد لا. اي نيكوتين مين؟ مين؟ شو؟ اذا بتكش وحده انت وحاطط وحده من هول بصير عندها addiction عليك. طلع كبه كبه حبيبي كبه. بتحكي ال evil انت. طلال ما جاوبت على سؤالي. شو رايك فيك تمصه على الواقف؟ شرموطه ليطلع هيدا. ما كان في ديري therapy session اللي هي قبل ما فهمت. مثل ما قال لي. بحس في national agreement هون، ما حدا طايق هن ونحن. ترجيتونا نجي بالاحرى. Please come, please. اشتقت لك. كملين لنا القصة. لا رجع رايحة. يا الله لوين؟ يا ايه. بتحب انا حاسس في كثير sexual tension بيناتكم. الشيتوس على جبنة مش على حار؟ Please don't say that ever in your life. مين بفضل شيتوس على جبنة من على حار؟ اكيد Dr. Food. مايد، ما فيك تسقط بالجامعة. شو؟ ما فيك تسقط بالجامعة. وحياة الله ياخذ نيكوتين، وحياة الله بال 30. Code names للشباب انتم؟ ايه ايه، في apple. Dragon fruit. Dragon fruit؟ بدك نافع. مين هلا اول سميتوه dragon fruit bro؟ Sperm تبعهم. شو؟ طلال. عن جد هلا. طعمتهم مش study بدي اعملها. طلال. بتعرف انت. Wink wink. زي sperm شو؟ Gotta keep living, man. LIVIN. بس حدا يصف بشكل خرا بلبنان. هيدا كيف ما بيقرطوا له المراية، هيدا كيف ما حط له المراية.